اي بنت خصها يكون عندها هذا المسمار هذا، يعني لاش كيليق هذا؟ يعني كتحيدي بيه les points noirs البنات، يعني كتوركي هكا كيخرجوا البنات. يعني حتى ولدي البنات يعني صراحة بغى هذا، ما بغيتش نعطيه ليه. النصيحة لكم اللي عنده الفلوس، واخا غالي شوية وبغى يكورلي شعره، يعني هذه راه كور لا، يعني هذا كيصلح حتى هو. كيقرنا باش نبوكليوه كنا كنديروا الشامبوان اولا كنديروا الزيت والماء، عقلتوا يا بنات؟ هذا الشيء كتشوفوا شعرهم اصلا الشعر ما كاينش، وزايدين مكملين بهذا الشيء البرودويات. هذا راه Garnier، هذا سميتو كور لالا، انا ما عرفتش دابا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. قبل ما نبدا الفيديو البنات، يعني اي بنت خصها يكون عندها هذا المسمار هذا، يعني لاش كيليق هذا؟ يعني كتحيدي بيه les points noirs البنات، يعني كتوركي هكا كيخرجوا البنات les points noirs. وفي هذا المسمار بالنسبة les points noirs الا كانت داخله كتحاولي غير تنبشيها بحال هكا، غير كتنبشيها هكا صافي وكدوري وكتجبد لك البنات. يعني هذا صراحة كيدو من عندي الاخوات، ولكن كنقول لكم نصيحة مني، يعني اي اخت خص يكون عندها هذا ديال les points noirs البنات، هذا راه زويون. اليوم ان شاء الله غادي نهضر لكم على هذا ال produit هذا، واللي غنعطيك كل واحد الدور ديالو، وشكون اللي حسن وشكون اللي كنا كنستعملوه في الزمان. المهم البنات، اليوم ان شاء الله بغيت نشرح لكم بالنسبة للاخوات، يعني حتى ولدي البنات يعني صراحة بغى هذا، ما بغيتش نعطيه ليه، يعني قلت ليه خلي من بعد اخذه ان شاء الله. حاليا كيستعمل هذا حتى هو مزيان البنات، ولكن نصيحة لكم اللي عنده الفلوس، واخا غالي شوية وبغى يكورلي شعره، يعني هذه راه كور لا، يعني هذا كيصلح حتى هو كيكورلي الشعر، يعني كيبوكلي الشعر البنات. اللي كنتو كتعقلوا عليه زمان البنات، شنو كنا كنديروا شعرنا باش نبوكليوه؟ كنا كنديروا الشامبوان اولا كنديروا الزيت والماء، عقلتوا يا بنات؟ اللي عقلات تكتب ليا في ال commentaire. هادشي درناه حنايا، ولكن ولادنا كيديروا هادشي. كتشوفوا شعرهم اصلا الشعر ما كاينش، وزايدين مكملين بهادشي البرودويات، ولكن تابعين مع الوقت ديالهم. كما كنقول لكم البنات، يعني هذا راه مزيان، ولكن هذا راه اسيدهم. هادوك اختي شوف انا رجعت معكم البنات. ملي كيكون ال client كنحاول نقطع الفيديو. كما قلت لكم البنات، هذا راه مزيان مزيان مزيان. كاين البنات الاخوات اللي كيجيو عندي بحال هكا جوج دراري اولا جوج بنات كيشريوه وتيفرقوه يعني وكيستعملوه، يعني باش يتقام قياس هذا. ولكن هذا صراحة زوين، وانما يعني غالي بالنسبة للوليدات، هذا كيجي غالي. وكنقول لكم البنات، الى عجبكم الفيديو ما تنساوناش من اللايكات ومن الاشتراكات ديالكم، وتنحاول نوريكم البنات ونفيدكم باللي هو احسن. المهم كنتمنى البنات، هادو يعني هذا راه ديال Garnier Ultra Doux، راه فيه الالوان البنات، فيه الابيض وفيه الكحل وفيه الاخضر. هانتو شوف هذا راه Garnier، هذا سميتو كور لالا، انا ما عرفتش دابا لان كندير هكا، ولكن ملي كنجي نتصور بحالي كنجي نتفرج في الفيديو كنلقى ما كنعرفش نشوف هكا. المهم هذا سميتو كور لالا. انا البنات دابا نخليها لكم في صندوق الوصف، وان شاء الله نتمنى يعجبكم الفيديو، وبسلام عليكم البنات، فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم البنات.